السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يعني في هذه الحصة هذه غادي نحاولوا نصحوا الامتحان الوطني ديال الدورة الاستدراكية اللي في مادة الرياضيات شعبة الخدمات مسلك التجارة ومسلك المحاسبة. أول حاجة غادي نبداو بالتمرين التمرين الأول ديال لي سويت ولا المتتاليات. On considère la suite numérique u de 1 définie par u0 est égal à 0, u de 1 plus 1 est égal à 2, u de 1 plus 3 sur u de n plus 4 pour n de n. Premièrement, calculer la première question. Calculer u1, u2. u1 est égal à u li واحد يعني شحال كتساوي لنا u لي n زائد واحد. u لي n زائد واحد كتساوي لنا جوج u لي n زائد 3 على u لي n زائد 4. يعني شحال باش غادي نعوضو هنايا؟ يعني شحال باش غنعوضو هنا في u لي n زائد واحد؟ شحال باش غنعوضو n باش نلقاو واحد؟ غنعوضوها بصفر، يعني هي u لي صفر زائد واحد اللي كتساوي لنا جوج u صفر زائد 3 على u صفر زائد 4. نعوضو دابا u صفر بالقيمة ديالها. u صفر هي صفر يعني كتساوي لنا جوج مضروبة في صفر زائد 3 على صفر زائد 4 اللي كتساوي لنا هي 3 على 4. u لي 2 يعني شحال باش غنعوضو n في u لي n زائد 1 باش نلقاو يعني 2 نعوضو n بواحد هي u لي 1 زائد 1. يعني فين ما لقينا n غنعوضوه بواحد يعني هي جوج u لي 1 زائد 3 على u لي 1 زائد 4. شحال كتساوي لنا u لي 1 راه حنا حسبناها ديجا، يعني هي جوج مضروبة في 3 على 4 زائد 3 على 4 زائد 4. شحال كتساوي لنا؟ يعني جوج مضروبة في 3 على 4 هي 3 على جوج زائد 3 على 4 زائد 4 هي 3 زائد 16 اللي هي 19 على 4 اللي كتساوي لنا. يعني لو حطنا هنا المقام غتعطينا 3 على جوج زائد 6 هي 9 على جوج مقسوم على 19 على 4. شحال غادي تساوي لنا؟ غادي نقلبو هادو شحال غادي يعطينا هنا 4 على 19 يعني 4 على 19 مضروبة في 9 على جوج اللي كتساوي لنا غتمشي لنا جوج مع جوج تبقى لنا جوج 9 على 19 يعني جوج في 9 هي 18 على 19. السؤال يعني السؤال الثاني هو on pose v de n يعني واحد لا سويت اخرى v de n est égal à u لي n ناقص واحد على u لي n زائد 3 pour n de n. calculer v0 يعني 2 à v0 شحال كتساوي لنا؟ يعني كتساوي لنا u0 ناقص واحد على u0 زائد 3. شحال كتساوي لنا u0؟ كتساوي لنا صفر يعني غتعطينا هي ناقص واحد على 3. La question B. قالنا montre que la suite v de n c'est une suite géométrique de raison 1 sur 5. يعني نبينو أن v de n يعني montre que أن v de n زائد واحد شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هي واحد على 5 v de n. يعني v de n زائد واحد كتساوي لنا واحد على 5 v de n. بالنسبة للسويت جيومتري ملي نبغيو نبينو ان واحد لا سويت جيومتري بلا ما نجيو نديرو واحد في لي ان زائد واحد مقسوم على في لي ان كيساوي لنا واحد العدد حقيقي، يكفي نحسبو في لي ان زائد واحد ونلقاو كتساوي لنا واحد العدد مضروب في لي ان. نحسبو في لي ان زائد واحد اون في دو ان بلس ان شحال كتساوي لنا؟ يعني غنعوضو فين ما لقينا ان غنعوضوها بان زائد واحد يعني هي او لي ان زائد واحد ناقص واحد على u لي n زائد واحد زائد 3. شحال كتساوي لنا u لي n زائد
واحد غنعوضوها بالقيمة ديالها هي جوج أو لي ان زائد 3 على أو لي ان زائد 4 ناقص 1 مقسوم شحال كتساوي لنا أو لي ان زائد 1 قلنا هي جوج أو لي ان زائد 3 مقسوم على أو لي ان زائد 4 زائد 3 شحال غيساوي لنا يتيكالا يعني 2 أو لي ان بلس 3 موان 1 المقام يعني موان أو لي ان موان 4 divisé par أو لي ان بلس 4 هنا كتساوي لنا 2 أو ان بلس 3 نوحدو المقام يعني بلس 3 أو لي ان plus 3 U de 1 plus 12. Là, U de 1 plus 4. غادي نختازو هنا U de 1 plus 4 U de 1 plus 4 شحال غيبقى لينا الفوق جوج U de 1 ناقص U de 1 هي U de 1 3 ناقص 4 ناقص 1 و شحال غيبقى لنا جوج U de 1 زائد 3 U de 1 5 U de 1 و3 زائد 12 هي زائد 15 اشنو غنديرو هنا باش غنعملو يعني 5 نعملو هنا ب5 يعني هي 1 على 5 مضروب هنا شحال أو لي ان ناقص 1 على لتحت شحال بقى لنا أو لي ان إلا حيدنا 5 هنا 15 مقسوم على 5 هي 3 هذه اشنا هي هذه هي في لي ان يعني هذه هي في لي ان دونك يتيكالا 1 sur 5 في لي ان دونك يتيكالا 1 sur 5 في لي ان alors في لي ان est une suite de raisons 1 de raison 1 sur 5. La question 3a montre que 3a montre que U de n est égal 3 V de n plus 1 على 1 ناقص V de n. مناش غادي غنطلقو من V de n. On a V de n. On a V de n est égal U de n moins 1 sur U de n plus 3. Équivalent. عندنا غنديرو جداء وسطين جداء الطرفين V de n مضروب في U de n زائد 3 كتساوي لنا U de n ناقص 1. Équivalent. عندنا V de n U de n زائد 3 U لان U 3 في لان كتساوي لنا U لان ناقص 1 اللي فيهم U لان غيكونوا في واحد الطرف اللي ما فيهمش U لان يكونوا في طرف اخر يعني حنا علاش كنقلبوا على U لان تكافي عندنا هنا غنجيبوا هذه هنا تعطينايا 3 في لان نجيبو ناقص 1 هنا تعطينا زائد 1 كتساوي لنا نجيبو في لي ان هنا أو لي ان نجيبو في لي ان مضروبة في أو لي ان هنا تعطينا ناقص في لي ان مضروبة في أو لي ان. équivalent عندنا 3 في دو ان بلس 1 هنا غادي نعملو U لان تيكالا U de n فاكتور دو 1 موان في لان دونك يعني U de n كتساوي لنا 3 في لان زائد 1 مقسوم على 1 ناقص في 1 ناقص في لان. La question B, on déduire que pour toute n
appartiennent à 1, U les n est égal à 1 moins 1 sur 5 à la puissance n, là 1 plus 1 sur 3 fois 1 sur 5 à la puissance n. Très bien. On a vu de n, la question B. On a vu de n est une suite de raisons Q اللي كيساوي 1 sur 5. يعني le terme général ديال V N يعني V N كيساوي لنا يعني V0 fois Q à la puissance N. شحال كيساوي لنا V0 est égal à moins 1 sur 3 مضروبة شحال كيساوي لنا Q 1 sur 5 à la puissance N. دونك اشنو غادي نديرو غادي نعوضو في لي ان القيمه ديالها شحال كتساوي لنا في لي ان يعني عندنا يو لي ان كتساوي لنا 3 في لي ان زائد 1 على 1 ناقص في لي ان شحال كتساوي لنا في لي ان هي 3 مضروبه في لي ان هي ناقص 1 على 3 مضروبه في 1 على 5 أس ان زائد 1 على 1 ناقص مع الناقص يعني ناقص 1 على 3 مضروبة في 1 على 5 أس ان كتساوي لنا 3 يعني تعطينا هي 1 ناقص 3 مشينا ب 3 تعطينا هي 1 ناقص 1 على 5 أس ان هنا 1 ناقص مع الناقص هي زائد يعني زائد 1 على 3 مضروبة في 1 على 5 أس ان. Calculer la limite, quatrièmement, calculer la limite de U de n. La limite de U de n. غنشوفوا واحد الرابيل بعدا. La limite ديال Q أس n. شحال كتساوي لنا؟ La limite ديال Q أس n. هذه c'est une suite géométrique. كتساوي لنا 0 si Q comprend entre moins 1 I1, I1 si Q est égal à 1 et plus l'infini si Q strictement supérieur à 1 et pas de limite si Q inférieur ou égal à moins 1. Et la limite de Q n كتساوي لنا 0 si Q comprend entre moins 1 et 1 يعني Q strictement supérieur à moins 1 et strictement inférieur à 1 et est égal à 1 si Q est égal à 1 et plus l'infini si Q strictement supérieur à 1 et pas de limite si Q inférieur ou égal à moins 1. Donc on va essayer de calculer la limite de U de n. La limite de U de n. La limite de U de n est égale à la limite de 1 moins 1 sur 5 à la puissance n sur 1 plus 1 sur 3 fois 1 sur 5 à la puissance n. On a la limite de 1 sur 5 à la puissance n est égale à 0 car 1 sur 5 comprend entre moins 1 et 1, donc la limite de U de n est égale à 1 moins 0 sur 1 plus 1 sur 3 fois 0, Léa 0 est égal à 1. Donc la limite de U de n est égale à 1.